النهارده رجعنا لكم باحدث ريفيو لاحدث شوتجان مايك موجود نزل في مصر، وده اللي انا قدرت اشتريه بعد عناء طويل ومجاهده وشغل كتير. والنهارده هقول لكم ازاي تستعملوا الشوتجان مايك ده. فانت المفروض بتحط الشوتجان بعيد عنك، يا ببقك يا براسك، عموما يعني على حسب، وبتحطه وبعد كده بقى بتبدا تسجل الصوت، وهو جبار مفيش منه اتنين. ورجعنا لكم من تاني، وحسين نصر يتحدث، ومن تاني حلقات برنامج ريفيوز الغلابة. وفي حلقة النهاردة هنتكلم عن شيء مهم جدا، وهو الصوت. خلينا نتكلم شويه عن اهميه الصوت. دلوقتي انا واحد زي ما بصور قدامكم وبتكلم وبحاول اعرض كلامي، فانا لو كنت مشغل صوت الكاميرا فحرفيا ما كانش في حد فيكم هيكمل الفيديو دونا عن بعيدا عن محتوى الفيديو او عن طريقه التلقاء الجبار اللي مفيش منها اتنين. ده شيء اساسي، ما كنتش هكمل الفيديو بسبب صوت الكاميرا. فانت هتفضل تقول لي ان انا واحد بصور فمش هيفرق معايا الناس هيعجبهم اللي انا بصوره. لا، الناس اللي الصوت وحش مش هيعجبهم حاجه، واحنا شعب بالذات لو واحد لسه بادئ فهم بيحكموا على كل حاجه موجوده، اللي هو كل مره واحده انا مخرج وانا هحكم عليك، مع ان واحد ممكن ما يكونش صور فيديو قبل كده بس هو هيدي راي. فانت بقى تفضل بقى اللي هو لا يا عم، لا انا مش فارق معايا، انا هكمل الفيديو وخلاص. هقول لك كمل، بس ما تجيش تزعل بعد كده لما تقول الفيديو ما جابش ريتش، الفيديو ما جابش مشاهدات، الناس ما عجبهاش الفيديو، في اللي يقول لي الفيديو صدعت منه. ده اساس ان انت مطلع صوت وحش. فمثلا اليوتيوبرز او اللي بيعملوا فلوجز او الفيلم ميكر، خلاص ماشي، انا هصور السكتش، وبعد ما اصور السكتش وكل حاجه، او هصور الحلقه بتاعت النهارده، اصور الفيديو، الصوت بايظ. ده كان اسباب كتير ان ممكن مشاهد في افلام كبيره اللي هو الصوت باظ فيها يعيدوا المشهد، خلاص هو مش عارف يعمل حاجه بالصوت، الا بقى لو عمل فويس اوفر لكل مشهد من المشاهد دي ويفضل يعيد، واحد يفضل يكرر نفس الكلام تاني. فلازم يبقى في سكريبت مكتوب ويعيدوا على نفس السكريبت، تبقى مشكله كبيره سعادتك ومش هنخلص، واحنا لسه بادئين، فمعناش البادجت لاستوديو اصلا او لمكان تقدر تعمل فيه فويس اوفر، لان تسجيل الفويس اوفر اوحش من التسجيل العادي، لان الفويس اوفر لازم مكان يكون معزول، مفيش ايكو في الصوت، مفيش نويز وحاجات كتير. دي شغلانه لوحدها ومكان لوحده، ودول بقى تخصص بتوع الصوت. طيب خلصنا من ده كله، فانت هتقول لي طيب خلاص انا عايز ابدا القناه والصوت عامل لي مشكله، انا اعمل ايه دلوقتي؟ فانا بعد ما قلت لك ما تسجلش بمايك الكاميرا، طيب هتقول لي انا هسجل بمايك ايه؟ هجيب مايك منين؟ انا معيش دلوقتي بادجت اجيب مايك. هنقول لك مثلا انت عرفتش تحوش مثلا مبلغ حدود 250 300 وتجيب لك مايك زي ده اللي هو ابويا M1. هتقول لي لا انا ما عرفتش. اقول لك برضو في طريقه ثانيه، انت ممكن تجيب السماعات العاديه تستعمل المايك بتاعها. فهتقول لي ازاي؟ انا هديك طريقه. انا واحد بدات الفيديوهات من سنه، فيوم ما بدات قلت لا لازم اطلع صوت حلو، وما كنتش بعمل اديت للصوت، بس كنت بهتم ان الصوت اللي طالع حلو. ممكن كان يبقى فيه زنه بسيطه بس الصوت جميل، الصوت اللي هو مش مزعج. وهوريك الفيديوهات. اعزائي المشاهدين، انتم مضحوك عليكم. قارات العالم 8 مش زي ما احنا فاكرين 7. ايه هما؟ اسيا وافريقيا واوروبا، امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه واستراليا وانتاركتيكا، والقاره الثامنه اللي هي اطلانتس. ايه هي اطلانتس دي موجوده فين؟ ده اللي هنعرفه في حلقه النهارده. خلصنا من الفيديوهات. هو زي ما انت شفت هتلاقي دايما ان في حاجه قابه في التيشيرت. ايه السبب؟ ان انا كنت دايما اجيب المايك على الهاند فري واوصله بالموبايل واحط الموبايل في جيبي واسجل. ساعتها بقى ما كانش حد بيلاحظ او ما حدش كان بيركز، بس الصوت كان بيبقى حلو، ودي كانت ميزه ليا، كان بيشجع الناس انها تكمل الفيديو. قلت لي لا انا معيش هاند فري او انا مش عايز استعمل الطريقه دي. قلت لي انا واحد مثلا بصور فلوجز وموبايل قريب مني، هقول لك طريقه حلوه، مايك الموبايل حلو. فانا دلوقتي بسمعكم صوت تسجيل المايك اللي طالع من الموبايل. فهو خلاص انا حسين نصر وبسجل هو تاني حلقه من حلقات اليوتيوب، وهتلاقي ان الصوت جميل. او ممكن مثلا بقى تعمل كده. مذكرات حسين نصر 1. النهارده سجلت تاني حلقه من حلقات برنامج ريفيوز الغلابه. كنت عايز اقول انها فرصه جميله ليا، وان شاء الله هينزل حلقه جديده لما اوصل 100 سبسكرايبر. وده فكرني بحاجه مهمه، اللي جاي جديد في القناه ما ينساش يعمل سبسكرايب للقناه، لان انا عايز اوصل ل 100 سبسكرايبر، يعني ده هدف اولي، ونقول يا رب. وبعد ما اوصل ل 100 سبسكرايبر هنزل فيديو، يعني ده هيبقى مفاجاه ليكم اكيد. يعني هنعمل هنا مناسبه 100 سبسكرايبر، هيبقى مفاجأة، فحاولوا توصلوا 100 سبسكرايبر. ولو حد عجبه الفيديو يعمل لايك. لسه مخلصتش بس يعمل لايك برضه. نرجع لموضوعنا تاني. طيب خلاص انت سجلت الفيديو ولقيت الصوت جميل، بس واجهتك مشكلة، نفس المشكلة اللي واجهتني قبل كده. الفيديو فيه نويز. اللي هو ازاي فيه نويز؟ اللي هو فيه جغوشة بسيطة.
طب انا هعمل ايه في الشواشه دي؟ طيب قلنا ان انت بتسجل على ريكوردر على الموبايل، تمام. هتخش على برنامج ادوبي في توتوريال، لو عايزين انا اتكلمكم عنه قولوا لي، او انا هحط لكم اللينكات بتاعته في الديسكربشن للي حابب يشوف اجانب بتشرح. بعد ما بتعمل الايديت ده خلاص النويز بتروح، الدنيا بتظبط حواليك، وبعد كده خلاص يبقى انت ظبطت حاجه مهمه جدا في الفيديو بتاعك اللي هو الصوت. المره اللي فاتت اتكلمنا عن الهزه، المره دي اتكلمنا عن الصوت، والمرات الجايه هنتكلم عن اشياء مهمه اكتر تخلي قناتك ناجحه، ودي حاجات انا ماشي عليها وهنتابع مع بعض، وكلكم يعني هتكونوا معايا في القناه، وهنشوف الانجاز اللي هنوصل له وازاي هنعلى بسبب الخطوات اللي انا ماشي عليها وبقولها لكم. يعني انا بطبقها وخليكم تطبقوها معايا. ولو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه وبس. وكان معكم سنوس. لا استنى الناس ما عجبتهاش القفله بتاعت الفيديو اللي فات. عايز اقول لكم لو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وشير ولايك واللي تحبوه، عشان الناس بتزعل من القفله البارده اللي انا بقفلها، فانا مش هقفل قفله بارده. وان شاء الله الفيديو يعجبكم، واهم حاجه ما تكونش الماتيريال باظت خالص. باظت خالص. باظت خالص.